أهلا بكم في قناة عالم المعرفة. النهاردة معانا أجمل 10 فنانات السينما المصرية في القرن العشرين. في المرتبة العاشرة الفنانة مديحة يسري، من مواليد القاهرة عام 1918، وكان أول ظهور لها مع محمد عبد الوهاب في فيلم ممنوع الحب عام 1940، واختيرت واحدة من بين أجمل 10 نساء في العالم في الأربعينيات. شاركت في بطولة ما يزيد عن 90 فيلما سينمائيا. تزوجت 4 مرات، وكان أول زواجها من المطرب والملحن محمد أمين. وبعد انفصالهما تزوجت من الفنان أحمد سالم، ولكن زواجهما لم يستمر طويلا ووقع الانفصال. تزوجت من الفنان محمد فوزي، وأنجبت منه ابنها الأول الذي توفى في حادث سيارة. أما آخر زيجتها فكانت من الشيخ إبراهيم سلامة الراضي. توفيت عام 2018 إثر أزمة قلبية. في المرتبة التاسعة الفنانة بريلانتي عبد الحميد، اسمها الحقيقي نفيسة عبد الحميد حواس. اتولدت في القاهرة عام 1935 بحي السيدة زينب. ظهرت أول مرة عام 1952 في فيلم شم النسيم، ثم تولت أعمالها وتألقها في السينما المصرية. تزوجت من وزير الحربية المشير عبد الحكيم عامر، وأنجبت منه عمرو عبد الحكيم عامر. وبعد نكسة 67 تعرضت للاعتقال والإقامة الجبرية، وتوفت عام 2010 على عمر 75 عام بعد إصابتها بجلطة في المخ. في المرتبة الثامنة الفنانة لبنى عبد العزيز، من مواليد القاهرة عام 1935. كان أول ظهور لها أمام عبد الحليم حافظ في فيلم الوسادة الخالية عام 1975، وبالرغم من قلة أعمالها الفنية واعتزالها المبكر إلا أن جميع أدوارها كانت بطولية. تزوجت مرتين، أولهم كان من المنتج رمسيس نجيب رغم اختلاف السن والديانة، وقيل أنها غيرت ديانتها من أجل أن تتزوجه. وبعد طلاقهما تزوجت من الدكتور إسماعيل برد عام 1965، وهاجرت معه إلى أمريكا قبل أن تعود إلى القاهرة عام 1998 وتستقر فيها. في المرتبة السابعة الفنانة ليلى فوزي، واحدة من أجمل الفنانات في تاريخ السينما المصرية على الإطلاق طبعا لمعايير هذا العصر في أواسط القرن العشرين. لقبت بفرجينيا السينما المصرية وجميلة الجميلات، واختيرت من قبل مجلة أمريكية كإحدى أجمل حسنوات عصرها في الأربعينيات. ولدت ليلى فوزي عام 1918 في تركيا لأب مصري تاجر أقمشة، وكان أول أدوارها في فيلم مصنع الزوجات عام 1941. مثلت في حوالي 85 فيلما سينمائيا و40 مسلسلا تلفزيونيا، وبرعت في تجسيد أدوار الملكات والأميرات والنساء الأرستقراطيات بجدارة. قال عنها الصحفي مصطفى أمين إن ليلى فوزي إذا بحثت في شجرة عائلتها سوف تجد نفسها أميرة سابقة. تزوجت 3 مرات ولم تنجب أي أبناء، وتوفيت بعد صراع مع المرض عام 2005. وقبل وفاتها رفضت عرضا من إحدى القنوات الفضائية ببيع مذكراتها مقابل مبلغ مالي كبير. في المرتبة السادسة الفنانة بوسي، ولدت عام 1953 في حي شبرا بالقاهرة. بدأت حياتها الفنية في سن العاشرة من خلال مشاركتها في فيلم نار في صدري. وعلى مدار تاريخها الفني قدمت العديد من الأعمال السينمائية والتلفزيونية والمسرحية، ومن أبرز أعمالها السينمائية فيلم إعدام ميت، وأبرز أدوارها في التلفزيون كان في مسلسل خالتي صفية والدير. تزوجت من الفنان نور الشريف عام 1972، وأنجبت منه سارة ومي، وتم الطلاق بينهما عام 2006 بسبب علاقة نور الشريف بفنانة شابة. وفي عام 2015 عادت إلى نور الشريف بعد انفصالهما حتى توفى في أغسطس من نفس العام. في المرتبة الخامسة الفنانة جيهان نصر، من مواليد القاهرة عام 1972. بدأت تركها الفني من خلال الإعلانات، وبعد الإعلانات اتجهت إلى التلفزيون، وقدمت العديد من الأدوار والبطولات، وشاركت في عدد قليل من الأفلام في التسعينات، واشتهرت في دورها بمسلسل المال والبنون. وفي عام 1998 تزوجت من الملياردير السعودي سعود الشربطلي، واعتزلت المجال الفني بنفس العام. وقد وصل مهرها إلى 18 مليون دولار وقصر في لندن، وأنجبت 3 بنات وولد، وابتعدت تماما عن الأضواء وارتدت الحجاب. في المرتبة الرابعة الفنانة ليلى علوي، من مواليد القاهرة عام 1962، من أب مصري وأم يونانية. بدأت مشوارها الفني في سن السابعة بالاشتراك في برامج الإذاعة والتلفزيون مع شقيقتها لمياء، حتى اكتشفها الفنان نور الشريف لتبدأ مسيرتها الفنية، حيث قدمت العديد من الأعمال السينمائية، ومن أشهر أعمالها السينمائية فيلم غرام الأفاعي وجحيم تحت الماء. كما شاركت في العديد من المسلسلات التلفزيونية، وأبرز أدوارها كان في مسلسل التوأم وحديث الصباح والمساء. تزوجت ليلى علوي من رجل الأعمال منصور الجمال، واستمر زواجهما 8 سنوات حيث انفصل عام 2015، ولها ابن واحد بالتبني يدعى خالد. في المرتبة الثالثة الفنانة صباح، اسمها الحقيقي جانيت جرجس، ولدت في لبنان عام 1927.
شاركت في السينما المصرية ولعدد كبير من الأفلام التي تعتبر هي إحدى نجماتها، بالإضافة لعدد كبير من الأغاني. تعتبر صباح من أهم رموز الفن العربي، وقد دخلت موسوعة جينيس كأكبر إرث فني في التاريخ. لها 87 فيلم مصري ولبناني و27 مسرحية لبنانية، وما يزيد عن 3500 أغنية بين مصري ولبناني وأجنبي، واشتهرت بألقاب كثيرة منها الشحرورة والسبوحة وصوت لبنان. تزوجت صباح 9، وهم نجيب شماس وقضت معه 5 سنوات، خالد بن سعود وقضت معه 3 أشهر، أنور منسي وقضت معه 4 سنوات، أحمد فراج وقضت معه 3 سنوات، الفنان رشدي أباظة وقضت معه 5 أشهر، الفنان يوسف شعبان وقضت معه شهر واحد، النائب يوسف حمود وقضت معه 2 سنين، الفنان وسيم طباع وقضت معه 4 سنوات، الفنان فادي لبنان وقضت معه 17 سنة. وتقول صباح أن أغلبية أزواجها كانوا يستغلون شهرتها وثروتها لمصالحهم. توفيت صباح عام 2014 عن عمر 87 عام، وتعتبر جنازتها من أغرب الجنازات في العالم، حيث أنها أوصت قبل موتها بأن لا يحزنوا عليها، وأنها تريد أن تشيع على أنغامها، وتم تنفيذ وصيتها حيث أن جنازتها امتلأت بالأغاني والرقص. في المرتبة الثانية الفنانة زبيدة ثروت، صاحبة أجمل عيون في السينما المصرية، وهي من أصول شركسية. ولدت عام 1940 في مدينة الإسكندرية. كان أول فيلم سينمائي لها هو دليلة عام 1956، ظهرت فيه البضع دقائق مع شادية وعبد الحليم حافظ. بعد ذلك قدمت مجموعة كبيرة من الأفلام، من أشهرها في بيتنا رجل ويوم من عمري. اعتزلت الفن في أواخر السبعينات من القرن العشرين، وتزوجت 4 مرات. أولها كان من ضابط في البحرية المصرية، ثم المنتج السوري صبحي فرحات وأنجبت منه 4 بنات، ثم محمد إسماعيل، وآخر أزواجها الممثل عمر ناجي. توفت عام 2016 عن عمر 76 عام بعد معاناة مع المرض. في المرتبة الأولى الفنانة كاميليا، اسمها الحقيقي ليليان، وهي من أصول يهودية. ولدت عام 1919 في مدينة الإسكندرية، وتعتبر أكثر نجمات السينما المصرية جمالا وتألقا، وأعلاهن أجرا في منتصف الأربعينات. وحازت شهرة واسعة لجمالها الفائق، ووصل الأمر إلى إعجاب الملك فاروق بها بعد أن رآها على أغلفة المجلات، وأشاع وقتها أن هناك علاقة بينهم لكثرة ترددها على الملك في القصر. فقد كانت جميلة كالقمر في تمام، واستقبلت عروض زواج لا حصر لها، خاصة بعد طغيان شهرتها وتهافت المنتجين عليها وزورها مع كبار الفنانين، حتى وصل الأمر إلى أن أحدهم قام بسرقة مبلغ من المال لإنتاج فيلم يقوم ببطولته أمام كاميليا فقط من أجل أن يراها. توفيت كاميليا عام 1950 في حادث طائرة غامض.